الحرقة غادي تولي عند قريب، تولي من اوروبا ترجع للجزائر. من اوروبا ماشي انت ترجع، تشوف الشعر الاصفر جاي من اوروبا جاي للجزائر يحوس على خدمة. Donc انعلوا الشيطان، ما تبكوش والديكم، لان المستقبل كبير في بلادكم.